السلام عليكم طلاب محاضرة Satellite Communications. معكم دكتور ياسر زاهدي. في هذه المحاضرة إن شاء الله راح ناخذ البارت 11 اللي يتكلم عن System Noise. What is noise؟ شنو معنى النويز أو يعني بالعربي الضوضاء؟ Undesired power or signal. Undesired power إنه قدرة أو إشارات غير مرغوب بها. Can be introduced into the satellite link at all locations along the signal path from the transmitter through final signal detection and demodulation. طبعا راح يتم إنه دخول النويز إلى الساتلايت لينك على الرابط الاتصال الخاص بالساتلايت بكل المواقع. ممكن يتم دخولها بالsignal path between مثلا transmitter and receiver النويز تدخل عليهم، أو ممكن يكون من خلال الترانسميتر أصلا صاير بي نويز من الجزء الخاص بي إلى الجزء الأخير الخاص بالرسيفر اللي هو الديتكشن والديمودوليشن، إنه الإشارة تبدأ من البداية يصير بيها نويز وبعدها يصير بالباث اللي between الترانسميتر والرسيفر يصير نويز، وأيضا يصير بالرسيفنج سايد. There are many sources of noise in the communication system. كثير من المصادر الخاصة بالنويز بالcommunication system. For example, each amplifier in the receiver system will produce noise power and must be accounted for in a link performance calculation. مثلا أي amplifier فرضا بالreceiver system نعرف احنا إنه receiving side مثل ما قلنا بعض الحالات إنه ممكن يكون بي أو أغلب الحالات الآن يكون ب amplification عملية تكبير للإشارة، تقوية الإشارة هاي، لذلك راح يصير عندنا noise power مثلا في هذا الامبليفاير، فطبعا لازم نضيفه بحساب البرفورمانس أو أداء الاتصال ما بين الترانسميتر والرسيفر، إنه صار عندنا noise على الإشارة لما دخلت للرسيفر. Other sources include mixers الأجهزة الأخرى أو الديفايسز الأخرى اللي خاصة بالcommunication links، mixers, up converters زي ال frequency down converter, switches, combiners and multiplexers. The system noise produced by these hardware elements is additive to the noise produced in the radio wave transmission path by atmospheric conditions. النويز الخاصة بهاي الأجهزة اللي هي جزء من أجهزة الاتصال، لأن نعرف إنه الرسيفر بي amplification بي mixers بي multiplexers داخله، وحتى بحالة الترانسميتر هذه الأجهزة اللي موجودة بيها نويز معينة راح تنضاف إلى أيضا النويز اللي راح تكون بالطريق مثل ما قلنا الآن بالسلايد الفات إنه باللينك اللي يصير عندنا ما بين الترانسميتر والرسيفر راح أيضا تكون نويز، راح نشوف شنو اسمها اللي راح تنضاف لنا نضيفها على النويز الموجودة بالهاردوير elements الموجودة بالرسيفر أو الترانسميتر، فكلتهن هذني راح يساهمن بالحصول على نويز كاملة اللي ما تسمى بالسيستم نويز، النويز الخاصة بالنظام الكامل مع الاتصالات اللي عندي من الإرسال إلى الاستقبال. The major contributor of noise at radio frequencies أكثر مساهم للنويز بالراديو frequencies هو الثيرمال نويز، الطاقة أو الضوضاء الحرارية thermal caused by اللي تكون بسبب the thermal motion of electrons in the devices of the receiver، تكون عادة بسبب الحركة الحرارية الخاصة بالإلكترونات بالdevices. The noise introduced by each device in the system is quantified by the introduction of an equivalent or excess noise temperature T of E. النويز اللي راح تدخل بكل device بالسيستم زي ما جاي نقول احنا system noise is quantified راح تنحسب عن طريق حساب ما يسمى equivalent noise temperature درجة الحرارة المكافئة الخاصة بالنويز. ولو تلاحظون جاي نركز على الرسيفر، ليش؟ راح نشوف بعدين ليش احنا نركز على الرسيفر. Noise that is introduced into the communications system at the receiver front end is the most significant. أهم جزء
خاص بالنويز بالكوميونيكيشن سيستم كله هو بالريسيفر فرونت اند، اللي هي مقدمة الريسيفر، الجزء الأساسي الأمامي من الريسيفر اللي أول شي راح يستلم الإشارات. و the desired signal level is the lowest، لأن هذا الجزء من الريسيفر لما تجي الإشارة من الباث اللي هي propagated travel، تقدر نقول هذا الطريق كله وصلت إلى الريسيفر راح تكون بأضعف حالاته. لذلك النويز اللي بالريسيفر تأثر كثيرا على الإشارة، خاصة بالفرونت اند، الجزء الأمامي الخاص اللي راح يستقبل هاي النويز. بعدها لما راح تدخل الإشارة ممكن يكون عندنا amplification، ممكن يكون عندنا أجهزة تقوي هاي الإشارة. لكن إذا أجتنا الإشارة أصلا ضعيفة والنويز بالفرونت اند بالجزء الأمامي تكون ضعيفة جدا، يعني عالية تكون النويز والإشارة ضعيفة، راح تخلي الريسيفر ما يستقبل الإشارة، راح تكون نويز قوية بحيث تأثر ومثل ما نقول تمحي الإشارة، وبذلك الريسيفر ما راح يستقبل الإشارة وراح يعتبرها كلها ضوضاء، ما راح يميز بين الإشارة المرغوبة والغير مرغوبة. خلينا نشوف هذا الفيجر. Receiver Front End، هذا الجزء الخاص بالريسيفر فرونت اند. نلاحظ الجزء اللي راح يستقبل إشارة طبعا يكون مربوط بأنتنة، وهنا جاي تجي الإشارة. خلينا نشوف شنو معنى هذه الأرقام أو الأجزاء المرقمة. The four sources of noise in the front end area، 4 مصادر خاصة بالنويز بهاي الفرونت اريا. أول شي هو الريسيفر فرونت اند، هذا الجزء الأمامي من الريسيفر اللي راح يستقبل الإشارة. طبعا أكو ريسيفر أنتنة تنحسب النويز بواحد. 3 الجزء الثالث the connecting elements between them، الجزء الرابط ما بين الأنتنة وما بين الريسيفر. أيضا طبعا ممكن يكون كيبل، ممكن يكون ويف جايد. الجزء الرابع أو السورس الرابع noise entering from the free space path often referred to as radio noise، الجزء أو النويز اللي راح تدخل لنا من الفري سبيس باث، من الإشارة اللي جاي تنتقل بالفري سبيس، نقصد يعني بالweather condition الموجود. طبعا راح يكون نويز عندنا اللي راح أيضا تجي أصلا الإشارة راح يصير بيها نويز، هاي النويز اللي يسموها راديو نويز. تجي الراديو نويز، الأنتنا يكون بي نويز، الكونكتنج element يكون بي نويز، والريسيفر فرونت اند بي نويز. خلينا نشوف مصطلح النويز figure. Quantifying the noise produced by an amplifier or other device in the communications signal path can be done by the noise figure NF. ذلك حساب النويز اللي تتكون خاصة بالامبليفاير، لأن النويز figure ركز عليه بالactive devices. by an amplifier نعرف الامبليفاير هو active device لأنه راح تتم عملية تكبير الإشارة به، فهو يكون active، تجي الإشارة بقيمة قدرتها وبعدها راح تكون أكبر، يقوم عملية تكبير، ذلك يسموه active device. الآن أيضا راح نجي عليه ونشوف. لذلك عملية حساب النويز اللي تتكون بالأمبليفاير مثلا تم عن طريق حساب ما يسمى بالنويز فيجر، النويز فيجر اللي موجود داخل الأمبليفاير. فأنا راح نشوف النويز فيجر داخل الأمبليفاير، ومن عندها راح نحسب النويز الكلية الخاصة بهذا الأمبليفاير. خلينا نلاحظ هنا الأمبليفاير فرضا بأنه عندنا طبعا هنا عندنا power in، من راح تجي الباور in أيضا وياها noise in اللي هي entering noise أو introduced noise at the device. وعندنا الديفايس طبعا gain، مثلا في حالة amplifier عندنا gain. ليش؟ لأنه هو active device راح يصير عملية تكبير للإشارة. وعندنا T of E الآن نشوفها اللي هي خاصة يسموها noise temperature. وطبعا راح يطلع عندنا P out، وبنفس الحالة راح يطلع لنا N out. عندنا من عندي راح تطلع power out، وأيضا عندنا noise out of it، بالإضافة راح تدخل noise أيضا هو راح تطلع من عنده noise. النويز فيجر يتمثل عن طريق حساب ال Pin على ال Nin، هذا الريشيو، على الريشيو الخاصة بال P out على ال N out. We can express it in dB as، طبعا ال NF أيضا يحسب بهالطريقة 1 plus TE over T0. TE هي تمثل noise temperature الخاصة بالdevice، حرارة النويز تسمى. 1 plus TE over T0 هو نفس ال NF small، هذا linear. إذا نريد نحسب النويز فيجر بالدي بي راح يصير NF equals 10 log، مثل ما أخذنا سابقا التحويل يكون 10 log
للجزء اللينير وتصير الوحدة dB. طبعا هذا الجزء اللينير يكون حاسي 1 plus TE over T0، لأن هو عادة احنا عندنا TE ومن عندها نقدر نحسب النويز فيجر. T0 is the input reference temperature، بتكون يعني حرارة مرجعية ناخذها كمرجع، نقطة مرجعية usually set at 290 Kelvin. نجي إلى النويز temperature اللي تكلمنا عنها الآن، نوهنا عنها. In this section we develop procedures to determine the equivalent noise temperature for specific elements of interest in the communications circuit. الآن راح نلاحظ كيف راح نشوف ال noise temperature المكافئة للعناصر الموجودة بالدائرة الاتصالات. طبعا بحالتين راح ناخذ الحالة الأولى هي بالactive devices، وبالحالة الثانية ناخذها بالنسبة حساب النويز temperature بالنسبة للpassive devices. خلينا نبدأ الآن 1 the active devices. Active devices in the communications system are amplifiers. تكون عادة amplifiers المضخمات and other components that increase the signal level، يزيدون الإشارة، مستوى الإشارة، that is they provide an output power which is greater than the input power. تكون عملية إنه تدخلهم power input لكن power output تطلع أكبر، فيصير active device يعتبر. وأبسط مثال ممكن نوه له هو الامبليفايرز. هالحالة ما دام بالانبوت باور تدخل وتطلع أكبر، فمعناته صار إنه عندنا فد جين، وهذا الجين يكون أكبر من واحد باللينير، أو بالدي بي يكون إذا نحول بالتنلوج يكون يعني جي كابيتال bigger than 0 بالدي بي، فراح تدخل input power تطلع output power أكبر. هذا بلوك أو يعني البوكس البلاك بوكس نقدر نقول الخاص بالأكتيف ديفايس يعتبر. الآن راح نشوف الدائرة المكافئة مالته. عندنا بي جين يكون طبعا لازم مثل ما لاحظنا لازم عندنا نويز فيجر خاص بي. So the equivalent circuit الدائرة المكافئة الخاصة بي راح نلاحظ من حقيقة كيف يتم التعبير عن الأكتيف ديفايس consist of an ideal amplifier of gain G. خلينا نشوف الدائرة المكافئة. هاي ال equivalent noise circuit الخاصة بالactive device يتكون من ideal amplifier، هذا داخله amplifier لأنه هو active فيقوم بعملية amplification. طبعا كدائرة مكافئة نقسمها إلى قسمين حتى نفهمها. يتكون من جزء amplifier وجاي نقول عليه ideal مثالي على أساس بgain معين اللي هو G، an additive noise source وأيضا noise بداخله، لأن هي داخله راح تنضاف نويز، فتعتبر إنه نويز راح تنضاف على هذا الأيديال أمبليفاير المثالي اللي هو ما بي نويز، لكن عندنا نويز راح تنضاف عليه اللي هي TEN النويز temperature N الداخل الانبوت راح تنضاف at the input to the ideal amplifier. طبعا كيف راح تنضاف؟ عن طريق تنجمع additive، عن طريق السما، هذا المجمع بيناتهم. ولو نلاحظ نقول through an ideal اللي معناته noiseless ideal مثل ما نشوف هذا ideal سما المجمع اللي يكون أيضا طبعا ideal، لأن هذا بنويز أيضا راح نقول لازم نضيف النويز مالته. فاحنا نريد حتى نفهم الدائرة المكافئة بالتفصيل يعني تتكون من G وتتكون من TEIN. ال TEIN أو ال TEN راح تنضاف عن طريق هذا ideal، تنضاف مباشرة على الجي، والجي أيضا ideal نعتبره، فيكون عندنا gain ويكون عندنا بس هاي ال TEN. The noise contribution of a device with gain G. لذلك خلينا نحسب الآن النويز، مساهمة النويز ايش قد راح تصير، الحساب مال النويز بالديفايس. عندنا نعرف احنا عندنا gain G، راح تصير النويز contribution اللي عندنا تمثل عن طريق T0 اللي الآن شفناها 290 ال reference temperature T0 NF minus 1. هاي بحالة هاي ال NF إذا linear، و NF is the noise figure and T0 is the input reference temperature. Therefore راح يكون عندنا Tn أو TE input يعني equals to ال T0 اللي هي 290 النويز figure. هذا طبعا حسبه مثل ما لاحظنا الآن سابقا بالسلايد السابق شفناها. نحسب ال NF minus 1،
وأيضا نقدر إذا ناخذ النويز source in terms of the noise figure in dB، إذا ناخذ النويز figure in dB راح ينحسب بهالصورة، عملية تحويل فقط 290. لاحظوا طلاب هذا التحويل، هنا عندنا NF linear، لما نحسب NF النويز figure مثل ما شفنا سابقا نحسبه، إذا حسبناه linear أو already إحنا انطونا القيمة linear، نحولها إلى dB 10 power القيمة بالدي بي NF capital على 10، وهنا طبعا نفسها minus 1. إذا هاي التحويل من اللينير إذا نريد نحوله، عندنا إحنا لينير يعني هنا نريد نخليها وانطانا هو دي بي، لأن إحنا هذا القانون عندنا ال NF هي لينير، فإذا انطاك ال NF capital بالدي بي فما راح نقدر نستخدم هذا القانون ونحط ال NF capital مباشرة. انتبهوا لهذا الشيء، لأن هاي لينير فلازم نحولها هنا لينير، فالتحويلة تصير 10 power NF capital over 10، تصير هاي تعتبر هي نفس هاي ال NF small اللي هي اللينير. واضح؟ فاحنا عندنا تحويلتين، تحويلة من اللينير إلى الدي بي، وتحويلة بالعكس هاي من الدي بي إلى حولناها لينير. الآن ناخذ ال noise temperature بالنسبة لل passive devices. Waveguides, cable runs, duplexers, filters and switches are examples of passive or absorptive devices which reduce the level of the power passing through the device. هذه الأنواع كلها مثل waveguides، الكيبلز، كل الأنواع الفلترز هي تعتبر أنواع من الباسيف أو absorptive devices، يعني أجهزة امتصاص راح تقوم بامتصاص القدرة، تقلل القدرة، تجيب قدرة عالية فرضا أو قدرة معينة في قيمة معينة specific value، تطلع قدرة أقل، فلذلك reduce the level of the power passing through the device، راح تقلل من المستوى الخاص بالباور اللي تعبر بالديفايس، لذلك راح يكون عندنا gain، لكن الجين يكون عكسي، بدل ما يزيد الباور راح يقلل. so G will be less than 1 بالحالة اللينير، or in dB G capital is less than 0 dB. لذلك بهالحالة ال passive device is defined by the loss factor L. نركز هنا بالباسيف ديفايس على ما يسمى باللوس فاكتور، لأنه يصير عملية تقليل من الطاقة، فيكون التركيز على ما يسمى باللوس فاكتور. خلينا نشوف الإيكويفالنت سيركت. هاي الإيكويفالنت سيركت الخاصة بي، نلاحظ أنه تتكون من الباسيف ديفايس هذا. إلى نشوفها ترتيب الإيكويفالنت سيركت مثل ما لاحظنا سابقا، عندنا بإيكويفالنت سيركت يتكون أيضا من amplifier وأيضا تجي temperature، بس لو تلاحظون الامبليفاير gain مالته يختلف 1 over L، يعتمد على اللوس، يعتمد على اللوس، فلما اللوس يزيد راح يصير هنا أزيد، هاي يصير 1 over L فراح يقل الجين، فالجين عكسي بالنسبة لللوس، فهنا راح تصير قيمة أقل بالنسبة للجين. The equivalent circuit consists of an ideal amplifier of gain اللي هو 1 over L يقل قيمة عكسية مع ال L، and an additive noise source، وأيضا noise source طبعا ينجمع أكيد، هذا أيضا لازم noiseless وينجمع وياه. ال L ال loss factor يساوي ال power in على power out، وإذا نريد نحسب ال loss factor of the device in dB راح يكون A in dB equals نفس الحالة تحويل 10 log ال L، لأن هاي linear. ونلاحظ استخدمنا مصطلح A، ما استخدمنا مصطلح L capital حتى لا يصير عملية لبس مع ال path loss، ال free space path loss، صار عملية خلط ذاك L capital، فهذا ما سميناه L capital صار اسمه A. الآن TEIN يساوي 290 L. لاحظوا هنا طلاب، هنا بالنسبة للباسيف ديفايس يكون ال temperature الخاصة بالباسيف ديفايس 290 اللي هي T نوت، بحالة الأكتيف ديفايس كانت هنا NF، لكن هنا لا L اللي هو اللوس فاكتور أيضا لينير نفس الحالة minus 1، ويساوي نحول هذا إذا نعطينا ال A بالدي بي، يعني اللوس فاكتور بالدي بي، فنحوله إلى لينير 10 power A بالدي بي على 10 minus 1.
The gain of the ideal amplifier in terms of the loss is، هاي بس توضيح بالنسبة للجين اللي شفناه الآن بالامبليفاير. الجين يساوي 1 over L. فإذا مثلا نريد نحسب الجين وعندنا ال L فنقول 1 over L، وإذا عندنا طبعا هنا ناطينا ال A بالدي بي فراح نحول هذا تحويل الدي بي راح نحوله إلى linear، وصير يعني هاي بالمقلوب 10 power minus A dB over 10. خلنا نجي على الجزء الأخير الخاص بال receiving front end اللي هو receiver antenna noise. Noise can be introduced into the system at the receiver antenna in two possible ways. إذا أنا هنا راح نحسب أيضا، نريد نشوف ال temperature أو ال noise temperature الخاصة بالreceiver antenna noise. شفنا احنا ال active device، شفنا passive device، وراح نركز على ال receiver. From the physical antenna structure itself in the form of antenna losses. عندنا الطريقة النويز اللي راح يتم تقديمها خلينا نقول بالريسيفر راح تكون وخاصة الريسيفر انتنا راح تكون طريقتين. أول حالة من ناحية الفيزيكال انتنا structure itself، الجزء الخاص بالفيزيكال يعني الانتن نفسه، الجزء الهيكلي الخاص بالانتنا يسمى بالانتنا لوسز، أو ويعني إضافة إلى from the radio path usually referred as radio noise or sky noise اللي قلنا تجي عن طريق الباث ما بين الترانسميتر والريسيفر بالفري سبيس لما تنتقل الإشارة، فراح عندنا راديو نويز وراح ينضاف لها الانتن لوسز. هاي كلها راح تصير ريسيف انتن نويز. طبعا راح تنضاف لها الأشياء الأخرى اللي هي باسيف ديفايس، مثلا الكيبل، مثل ما لاحظنا إنه إذا إكو كيبل يعتبر باسيف ديفايس، إذا عندنا امبليفاير بالريسيفر يعتبر اكتيف ديفايس، وهكذا. لكن الانتن إلى هاي الطريقة اللي هي انتن لوسز، ونضيف للراديو نويز. الراديو نويز تنضاف إلى الريسيف انتن نويز. receiver antenna noise. خلينا نلاحظ هنا، فإذا راح نستلم هنا الريسيفر هاي الانتنا لوسز الخاصة بالانتنا نفسه، وهنا الراديو نويز اللي تجي مع الإشارة أثناء الانتشار. Antenna losses are absorptive losses produced by the physical structure. Antenna losses تكون أيضا تمتص القدرة مالت الباور مالت السيجنال by the physical structure بالهيكل الفيزيائي الخاص بالانتنا. And are usually specified by an equivalent noise temperature for the antenna. وأيضا يتم حسابها عن طريق النويز temperature الخاصة بالانتنا حسب الانتنا. نوع الانتنا اللي يستخدم لازم يكون على حسب التصميم الخاص بالانتنا، تنعرف لازم النويز temperature الخاصة به. Radio noise can be مثل ما لاحظنا وقلنا سابقا can be introduced into the transmission path from both natural and human induced sources. ممكن تكون على إشارة natural sources مثل ما يسمى بالadditive white Gaussian noise، أو ممكن يكون عملية إنه human induced sources، فالإشارات غير مرغوب بها تدخل على الإشارة مالتي وتعتبر كراديو نويز على الإشارة. إن شاء الله نكمل في المحاضرة الجاية.